السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاين واحد العمل بسيط ولكن الفضل ديالو كبير، وهو أنه كيغفر الذنوب ديال العبد ولو كانت مثل زبد البحر. زعما ولو كانت الذنوب ديالك في الكثرة ديالها بحال ديك الكشكوشة والرغوة اللي كيخرج البحر. هاد العمل هو أنك تقول ملي تصلي سبحان الله 33 مرة، والحمد لله 33 مرة، والله أكبر 33 مرة، وتقول في التمام ديال 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. راه سيدي النبي عليه الصلاة والسلام قال لنا اللي قال هاد الكلمات وراء كل صلاة راه الله عز وجل كيغفر ليه الخطايا ديالو ولو كانت مثل زبد البحر. يسر الله الأمور.